تعرف معي على طرق استخدام خل التفاح وفوائده. ممكن نستخدمه بشكل مباشر أو بشكل غير مباشر. بشكل مباشر ممكن نستخدمه في المشربية حقت الطيور، أو ممكن نقدمه كاستحمام من خلال وضعه في إناء أو في المأكلية الخاصة بالطيور، وراح أقول لكم الجرعات بعد شوي. وكمان ممكن بعد ما نخففه نرشه على الخضروات والفواكه اللي راح نقدمها للطيور. وبشكل غير مباشر ممكن ننظف بيه ونعقم بيه المستلزمات الخاصة بالطيور مثل القفص. يستعمل احيانا برضو للسيطرة على الجروح الصغيرة، نرش خل التفاح المخفف على الجروح عشان يخفف الالام. ولكن انتبه، تبع الجرعات بشكل صحيح بشكل علمي. والجرعة الطبيعية للطيور والببغاوات هي 4 ملي على 1 لتر من الماء. تعرف قد ايش 1 لتر من الماء؟ اشتري مقياس. لو حاب تعرف اكثر اقرا كتاب هاتشينج اند برودينج. بالتوفيق.